Les femmes، سلام الله عليكم. كيف ما كتشوفوا معنا، غادي نحيدو هاد الراس ديال البوطه وغادي نصنعو واحد الراس اخر احترافي وبطريقتنا ورائع رائع جد جدا. شوفوا معنا وشاهدوا معنا النتيجة الى النهاية. كنجيبو واحد الطاس ديال الصباغه كيما هذا، يمكن يكون مخدامش او خدام، المهم حنا عندنا النتيجة في الدور ديال التحت وفي الدور اللي الفوق. غنديرو شوية nettoyage بحال ما هكا، ومن بعد غادي نجيبو واحد الشنيور وغادي نثقبو هذاك الكاع ديال هذيك الطاس ديال الصباغه. غنجيبو واحد ال rondelle وغنعلمو عليه بحال ما هكا فلتر، وغادي نديرو واحد جوج تقايبات في الجناب على هذاك المساحة كاملة. شاهدوا الخوت النهاية، يعني رائع رائع جد جدا، ابداع. شي واحد يكون عنده مع الابداع وداك الشيء في الدار يعني ساهل، اللي ما عندوش هاد اللعيبة ديال الحديد كيف ما كتشوفوا اللي كيحيد بها هاد، انت كاين واحد الطريقة اخرى ديال القاعد حرش، تحاول تذوبلو شوية وتعاود تحك به بزاف هذوك الجناب وهذاك الوسط، ونحيدو عاوتاني الجهة للفوق. نجيبو هاد اللعيبة نثقبو بها عاوتاني، نعرضو لهاد الثقبه ديالها شوية تجي واسعة كما كتشوفوا، يعني الطريقة جد رائعة. نجيبو واحد المقص، نديرو واحد الدائرة اللي دار هونيه في الراس، نشدو هذيك اللعيبة ديال الراس ديال البوطه، ديك الشعبة، غادي نديرو لها nettoyage وندورو لها واحد شوية من الفوق ديال هذاك شوية ديال الجالوق ديال الحديد، يعني باش تجي لاصقه في البلاصة ديالها، يعني رائعة وغتجي واحد التجربة يا سلام، ما غتبقاش تخرج داك الغاز، ديك العافية اللي كتكون كدير الدخان وداكشي، يعني غتجي زوينة وصافيه وعافيه مهيله ودغيا كتعطي النتيجة بلا ما تبقى تضيع البوطه وتضيع. صراحة رائعة بزاف وعجبتني، حبيت نجربها معاكم، وان شاء الله غادي نصاوبها انا نيت في المنزل ديالي. كما كتشوفوا الخوت، العافية كي خارجه مهيله ولكن حارة، يعني زرقاء، يعني اي حاجة طاحت فوق منها مشات. يا سلام، يعني كما كتشوفوا دغيا كتعطي الغليان ديالها، واخا مهيله ولكن تبارك الله كتعطي المفعول.